صباح الخير، كيفكن اليوم؟ أنا حبيت اليوم أعمل معكن unboxing لأشياء كانت خربانة عندي وحبيت جددها من SHEIN، وهذا الشي وفر علي وقت وجهد وبرمان بالسوق. عملت shopping عبر التليفون، بصراحة البضاعة كتير كتير مرتبة ورخيصة، وأكيد أنا قبل ما أشتري بقرا ال feedback لل customers، بشوف إذا حكينا عنها شي good بجيبها. وهودي الاشياء كانت كتير ناقصتني، مثلا هيدي بنهرس فيها بطاطا، كتير كتير عملية. Okay، وهيدي ال cutter للبطاطا بتعمل اشكال كتير حلوة، مثلا اذا بدي اعمل صينية كفتة وبطاطا كتير بيطلع شكل البطاطا حلو فيها، او حتى اي نوع بطاطا بدي اعمله بيطلع كتير حلو. وهيدي المبرشة كانت خربانة كمان عندي، كان عندي الحجم الأكبر، أنا جبت هالمرة الحجم الوسط لأنه لاحظت إنه الكبيرة بتضايق لي إيدي، فهيدي وسط، لا كبيرة ولا صغيرة، فيها 4 ميلات، ناعمة للخشنة للأنعم. وهون أكيد فينا نعمل فيها جزر أو خيار. وقطعة البيتزا فلتت اللي عندي من ميلة وحدة، فكمان جبت وحدة جديدة. هلأ بآخر الفيديو تابعوا معي للآخر، رح تشوفوا كيف أنا بنقي أغراضي من SHEIN وكيف بفوت على ال feedback تبع ال customers لشوف شو كاتبين عنا. عن جد مؤخرا أنا ما بقى رحت على السوق لجيب هيك أشياء أبدا أبدا أبدا. هون عم فرجيكم كيف هني عن جد بيبعتوا الأغراض، بيعتنوا فيها، يعني مش إنه هيك كله مسكر كله دقيق، توصلكن مثل ما طالبينها بالضبط. Okay، وهيدي اللي بهرس فيها الثوم كتير مهضومة، أنا هيدي ما كان عندي إياها، حبيت جيبها جربها، هيئتها مهضومة، بكرة بس نجربها أكيد حصور لكم، بس مهضومة فكرتها. تاراراరా تاراراరా. Okay، شو كمان بعد فيه؟ لنشيل كل هالاشياء كبهم بالزبالة ورجعت لكم. يلا نسيت اشرح لكم عن هاي كمان، هيدي كانت ناقصتني واكيد كان عندي وحدة مثلها مكسورة ايدها، بتساعدني كتير اذا بدي اشيل مثلا بيتزا من قلب الصينية، كتير كتير بتساعدني. او حتى اذا بدي اشيل كيك مثلا، قطعة كيك كمان عملية كتير. فاذا هودي هن الاغراض. وكمان هيدي الكاميرا اللي عم صور هلا فيها stick، camera stick، كمان هيدي جديدة، بكرة ببقى بصور لكم اياها، عملية كتير. وهيدا اول مرة هلا عم جرب اني صور فيها. بعد في شغلة، جبت كمان ملاعق خشب، أنا عندي بس حبيت جدد لأنه بتعرفوا ملاعق الخشب عطول بضلهم بالإيد. تا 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 تا. هيدي ملعقة الددي اللي بيقول عنها الشيف حمود، ملعقة الددي. Okay، وهيدي التانية. وهلا بدي فرجيكم كيف أنا بروح على SHEIN. أنا وقاعدة ببيتي ببرم ببرم بروح على ال kitchen. Okay، هودي كلهم حبيت فرجيكم اياهم. بروح على اغراض المطبخ. Okay، مثلا home and living فتنا، هيدي جبتها انا لفوق. ليكو شو في اشياء، ليكو ال cutter مثلا حقها 0.84 ولا شي. وهيدي قطعة الثوم، بدي اجيب هيدي تبع الزيت next time. هيدي كمان جبتها، شفتوا حقها 1.74، وهيدي حقها 2.74. كتير كتير رخاص وعمليين وعن جد stainless steel، بيعقدوا بيعقدوا. Next time بدي اجيب هيدي تبع الكلينكس. كمان بدي جيب تبع البطيخ اللي بنغطي فيها البطيخ. هلا كلهم بدي اعملهم add على ال cart. كمان ناقصني مسن السكاكين اللي دايما بقولكم بدي اروح عند اللحام سنهم، بدي اجرب كمان المسن من عندهم. هلا رح تشوفوا شو في اشياء رخيصة وعملية. مثلا هون كل شي خاصه بال cups، بال mugs. في عندكم بضاعة رخيصة وبضاعة غالية، انتو حسب شو بتحبوا فيكن تجيبوا. Okay، هون مثلا اغراض الكيك، اغراض المعجنات، بيتزا، تشكيلة كبيرة كبيرة كبيرة. انتو قاعدين بالبيت عم تشربوا نسكافيه الصبح وعم بتنقوا. انا ممكن اختار هودي ال bags، حبيتهم كتير، هلا رح فرجيكم اياهم. عن جد فكرة حلوة اذا عندكم بنوتات هيك ولا school بتحطوا لهم الساندويتش فيها، ولكن حاطين عليها ال feedback انه هي good quality. عندكم كتير احجام، انتم بتنقوا الحجم اللي بدكم اياه. بنكفي shopping وبنروح على هلا قسم الكيك. في عنا كتير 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 انواع. انا ما بحب صراحة الا stainless steel، السيليكون مش كتير بحبه، ما بحبذه يعني يكون عندي بمطبخي. Okay، هلا بحط على ال list شو بدي. وهون مثلا كل شي خاصه بال candles، اي شي خاصه بالكيك، creative balloons مثلا، glitter. وهودي انا كتير بحبهم عن جد، بزينوا الطاولة. فرق ما ينحط الكيك دغري على الطاولة، فرق ما ينحط على stand. هيدا كتير عجبني، عم فكر اني اجيبه. تعالوا تنشوف مثلا كيف بيتركب. يعني حتى بفرجوكم كيف بتركبوهم، كتير شي سهل وسريع وعن جد authentic. يعني بالنهاية عم تدفعوا حقهم بس مش عم تكبوهم، عم تستفيدوا منهم. ليكو شو حلوة هلا رح تطلع. يلا رح نعملها add to cart ونجيبها. اساسا حقها 3.02 دولار، يعني ولا شي، عن جد ولا شي. ليكو شو بتطلع حلوة. اكيد انا بقرا اكيد ال feedback تبع الناس شو كاتبين. Wow، رائعين هودي اذا عندكم مناسبة. مثلا اذا عندكم تخرج، عرس، اي شي، عيد ميلاد، ليكو هاو مثلا هذا ال stand اللي كانت هلا عم تركبه عن جد كتير حلو. Wow، حتى هودي ال cups فيكن تجيبون من عند SHEIN. ليكو شو عندهم اشياء حلوة. هون اذا بدكم تعملوا شوكليت بالبيت، هول القوالب مثلا للشوكليت. اذا بدكم تعملوا لاولادكم lollipops بالبيت كمان بيطلعوا بيعقدوا. ليكو مثلا كيف عم يعملوهم، سهل كتير على القليلة. بتعرفي شو حاطة فيها لل lollipop بنتك او ابنك، ساعتها بتأمني تطعميهم هيك اشياء. على القليلة ما فيهم يمكن مواد حافظة، ما في يعني فيك تحطي الزوايد اللي بدك اياها، ما ضروري مثلهم. فيك تعمليها من شوكليت، من milk. ما بدي فرجيكم شغلة. ليكو مثلا هودي، هلا نحن فايتين على كل شي خاصه بال kitchen بالمطبخ. عن جد اشياء رائعة. مثلا طلع الشرشف $4. انا حبيت فرجيكم هلا تبع الرز، كمان زدت عندي على ال cart. ليكو شو هينة وشو حلو استعمالها، wow روعة. يلا زدت على ال cart، فيكن للرز، فيكن للخضرة، فيكن لأي شي. كتير سهلة وعملية، حلو تكون بكل مطبخ. وهلا بدي لكم bye bye، ما تنسوا تعملوا subscribe ل my channel، تابعوني وتحطوا لي like واكتبوا لي بالتعليقات انتو شو كنتوا بتختاروا. Bye bye.